اللهم اجعلهم من أهل الجنة، اللهم اجعلهم من أهل الجنة، اللهم اجعل الحوض موردا لهم والرسول شافعا لهم، واجعل ظلك ظلا لهم والسندس لباسا لهم. إلهنا إلهنا، لا يكافئهم إلا أنت ولا يجازيهم إلا أنت. اللهم أجزلهم يا حي يا قيوم، اللهم أجزلهم على الإحسان إحسانا، كما أكرمونا فأكرمهم، كما رحمونا فارحمهم، كما رحمونا فارحمهم، كما رحمونا فارحمهم، كما أنفقوا علينا فأنفق عليهم.